بس اتحدى اذا مش طيب قري عاد يا ولا ركبت فوقه والله ها مخيفين قلنا افتقدنا الرصاص يقال نستبقون بس لا داخل لا نخرج الشارع ولا الجدار ولا لا نحدق ولا نمسح الوادي ولا نمسح مكان الرصاص قاموا اشتبك نمسح كل مكان. When was the last time you heard fighting and explosions? نص بالليل. So this is the new school? Stairs up it? تمام طلع الثاني. تمام. أنا نفسي أفتح أخذ يفتح الفصل. أكون مدرس أكون طيار وأكون مهندس أكون سواق أكون كل حاجة. أكون طيار أكون دكتور أكون كل حاجة. Do you think you'll be able to do all these things? ها. إيش أعمل هون أعمل كل حاجة. إيش الزواق حبة من هنا. من تقدر تعمل لي كعك ناكل مليح اللي يسبقنا نسبك.